السلام عليكم. هنايا بديت 370، من بعد وصلت ل 400، من بعد وصلت 430 ديال الكيلو. والصراحة فيها تماره ديال بصح، ولكن راه واحد الخدمة ديال بصح. شوف انا كيفاش رجعت عرقان وعرفت كي كنصوت. يلا خدمت 370 وغادي نعاود ب 430، يعني العذاب الاليم، ولكن ملي كتسالي كترتاح واحد الراحة تامة. تفرج معايا، شوف هنا راه غادي نزير راسي مزيان وشاد التليفون باليد حيت ما ديتش السيبوره، ولكن ما تخافش. شوف العرق، شوف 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 العرق. مع اصلا الجو شوية مزموط اليوم، كان في تطوان كان شوية الحرارة. هنا خصني نسير رجلي مزيان باش نطلق الفران، فهمت؟ انا كنستعد. يلا سير سير، توكل على الله، سير سير. واحد جوج جوج ثلاثة. أنا ننطلق العداد. شوف شوف معايا، نرخي الفران، هنا يبدا العدد. يلا شوف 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 شوف، تبارك الله، الركابي كيتسردو. واخا خصني ندفع شوية باش نرخي الفران. أنا بديت الخدمة هنايا. شوف اللهم بارك، شوف اللهم بارك، شوف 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 العذاب اخي، كيتخدم من قدام والله كاين العذاب اخي، العذاب.